السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم فيه طريقة عمل لكلوك لكافة الأعمار. احنا طبعا هنشتغل اللكلوك لأي سن احنا حابين. هنشتغله بقطعة واحدة من الكروشيه. اشتغلنا قبل كده شكله بردك بحرف التي، عملنا بقطعة واحدة بس بشكل حرف التي، عملنا بيها لكلوك زي ما احنا شفنا مع بعض قبل كده. والنهاردة هنعمل بردك بقطعة واحدة بس بشكل مختلف. يعني الأول كانت شكل حرف التي، لا احنا النهاردة زي ما احنا شايفين القطعة بتاعتنا اهي. بتكون طبعا بدايتها بالشكل ده، بتكون دي القاعدة بتاعتها. ببدأ بالشكل ده من هنا، بشتغل مجموعة من الأسطر وأرجع أمشي بمنزلقة لغاية طبعا ما يعني أتفادى 5 أو 6 غرز حسب طبعا الارتفاع اللي انت حباه للكنار أو للإطار أو الأسورة اللي خاصة طبعا باللكلوك. الجزئية دي طبعا بتكون مقفولة بالشكل ده، بتنزليها على اللكلوك بالشكل ده، بتدينا شكل اسوره حلوه جدا على اللكلوك. بعد كده يعني دي الارتفاع ده بقى زي ما انت حابه تخليها قصيره، حابه تخليها طويله اطول من كده مفيش مشكله. بعد كده بمشي بغرزه. احنا هنا في اللكلوك بتاعنا هنشتغل بغرزتين، انت طبعا تقدري تشتغلي باي غرزه في غرز الكروشيه، غرزه حشو، غرزه نصف عمود، غرزه عمود بلف، اي غرزه انت حابه تمشي بيها مفيش مشكله. النهارده اخترت ان احنا نشتغل بغرزه النصف عمود. هنشتغل طبعا السطور الاولانيه بغرزه النصف عمود العاديه، وفي السطور اللي في الاوسط هنا في المنتصف باللون الاحمر هنشتغلها بغرزه النصف عمود الخلفي. يعني كل سطور بتكون عن نصف عمود خلفي، يعني بشتغلها على خلف العمود نفسه. وهنشوف طبعا دلوقتي ازاي. هرجع تاني ارتفع لغايه هنا، وبعد ما بخلص الكميه بتاعتي او المسافه بتاعتي باللون الاحمر برجع تاني اشتغل سطور عاديه بغرزه نصف عمود العاديه. وطبعا بزود هنا سلاسل لما بوصل للجزئيه دي، بزود سلاسل وبرجع اشتغل عليها الناحيه التانية لما اوصل لها. تعالوا بقى نشوف مع بعض احنا هنبدا القطعه بتاعتنا ازاي. النهارده هشتغل بنوع خيط صوف. يعني الاول اللكلوك الاولاني احنا اشتغلناه بايه؟ بخيط اللي هو القطيف. النهارده حابه ان احنا نشتغل بخيوط صوف طبعا، وهي اللي دايما بتكون متوفره معاكم. وكمان هنكون ممكن نشتغلها كمان لو حابين نشتغلها بالخيوط القطن، بس طبعا مع اختلاف احجام الابر. يعني انتي حجم الابره لازم يكون مناسب لحجم الصوف. اما القطعه زي ما انتوا شايفينها انتي ممكن تطبقيها باي غرزه باي نوع خيط، صوف، قطن، قطيفه، اي حاجه انتي حباها مفيش مشكله. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين اهو، والفتلتين اللونين اللي بنستخدمهم يكونوا سمك واحد، والابره بتاعتي مقاس رقم 3.5 ملم. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه هعمل مجموعه من السلاسل، هسيب مسافه من الخيط والف الخيط بتاعي حلقه على الهواء بالشكل ده. همسكها بالطريقه دي وهدخل في الابره بتاعتي، هلف الخيط واخرج من الحلقه اللي على الابره بطرف الخيط القصير، بشده بالشكل ده. قفلت عقدة بداية بكل سهولة. هشتغل 15 سلسلة كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وطبعا عشان نكون شايفين بنعمل ايه، انا معايا حلقة على الابرة، بلف الخيط على الابرة وبخرج بيه من الحلقة دي كده. معايا 11 سلسلة وهكذا 12 13 14 15 16. طيب الطول اللي انا ارتفعته دوت عبارة عن ايه؟ هو عبارة عن المكان اللي هو بيكون من اسفل القدم لغاية المكان اللي هو بيكون عند المفصل بتاع الرجلين، يعني عند المكان اللي هو بيكون فيه عظمة مدورة كده. انا بس معرفش اسمه ايه بصراحة. يعني احنا بنرتفع الارتفاع بتاع القدم بتاعتي، مش طولها ولا عرضها، يعني ولا الدوران بتاع القدم ولا طول القدم نفسها، لا، المسافة اللي بتكون ارتفاع كعب الرجل بتكون حوالي 3 سنتي، وهنسيب سنتي تحت للقدم نفسها، هنشوف دلوقتي ليه. وهنسيب 2 سنتي تقريبا اللي هي بتكون الارتفاع بتاعة الإطار ده، يعني سنتي 2 سنتي زي ما انتوا حابين. يبقى عرفنا المسافة الأولى دي بتكون مسافة ايه. علشان نشتغل بغرزة النصف عمود هرتفع 2 سلسلة. انا طبعا دي السلسلة دي ماليش علاقة بيها دلوقتي، ادي 1 2، مش هشتغل فيهم لان دول الارتفاع بتاعي. معايا حلقة على الإبرة، هلف الخيط على الإبرة بقى حلقتين. هدخل في السلسلة رقم 3 في الضلع الخلفي منها، لأن طبعا ما عنديش حرف في أدخل فيه، فأقرب حاجة ليا أو أسهل أو طبعا أصح حاجة نشتغل فيها هي الضلع الخلفي للسلاسل. هلف الخيط وأخرج. معايا 3 حلقات هلف الخيط وأخرج منهم هما ال3، 1 2 3. تاني نكرر
غرزة النصف عمود بيكون معاه سلسلة على الإبرة، بلف الخيط على الإبرة، بيكونوا حلقتين. أدخل في الغرزة اللي هشتغلها، هلف الخيط وأخرج، أصبح معايا 3 حلقات. هلف الخيط وأخرج منهم هما التلات. تاني بكرر، معايا حلقة على الإبرة، ألف الخيط بقوا حلقتين. هندخل في الفراغ اللي هنشتغل فيه، نلف الخيط على الإبرة ونخرج بيه بالشكل ده. بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج منهم هما التلاتة. وبكرر بقى لغاية ما بوصل ايه لل15 غرزة بتوعي كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. كل ما صغرتي حجم الخيط وحجم الإبرة هتلاقي الشغل بتاعك سنه أصغر. يعني لو أنا بعمل مثلا بالإبرة دي لسن 3 شهور، هتبص تلاقي المقاس، لو انت صغرتي حجم الإبرة وسمك الخيط هتبص تلاقي المقاس أصغر. لو اشتغلتي بإبرة أكبر وخيط أتخن هتبص تلاقي الحجم أكبر. يعني ممكن تتحكمي في الحجم عن طريق الإبرة والخيط، باستثناء طبعا يعني المهم طبعا المقاسات، لكن احنا ممكن نتحكم بردك في الحجم بواسطة الإبرة والخيط. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. والحلقة الأخيرة دي طبعا دي الحلقة اللي احنا بنقفل بيها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وهعد تاني: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. ال15 غرزة بتوعنا خلاص. انا كده وصلت لنهاية الراوند. عايزة ارتفع لفوق، هرتفع سلسلتين، 1 2، وهلف الشغل بتاعي الناحية التانية. هلف الخيط وهبدأ اشتغل بقى ايه على حرف الفي. بدخل الفراغ ده، الفراغ ده طبعا بتاع الغرزة الأولى بتاعتي باين وواضح جدا. لما بدخل في الفراغ بلاقي عندي على الإبرة ايه؟ حرف في كامل أو رقم 7. دي 7 كده. هلف الخيط واخرج من تحت، والف الخيط واخرج من ال3 حلقات، وهكذا بقى. بدخل في حرف الفي لكل الغرز بتاعتي كده 2، وكل الفراغات بتاعت الغرز باينه قدامي واضحه جدا. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. هتلاقوها جايه بميل شويه اهي بصوا جايه مايله كده شويه، كيرف مايل شويه. ما ننساهاش طبعا وناخد بالنا من العدد. هدخل طبعا في حرف الفي بتاعها وهشتغل ال15. طيب كده انا خلصت سطرين. انا عايزه ارتفع 5 سطور، كده 2، فاضل لي 3. طيب كل ما هحب ارتفع هرتفع سلسلتين، 1 2، هلف الشغل بتاعي الناحيه التانية وهبدا اشتغل الغرز بتاعتي في حرف الفي عادي خالص. هكمل 3 سطور وهرجع لكم. رجعت لكم تاني كده. انا خلصت ال5 سطور ما عدا اخر غرزه. طب انا ليه سبت اخر غرزه؟ لان هي اللي هدخل فيها اللون الجديد. لما باجي ادخل لون جديد بدخله في اخر غرزه في السطر اللي انا بشتغل. انا دلوقتي معايا حلقه. طبعا بالنسبه لادخال اللون لغرزه النصف عمود في نهايه الراوند بيكون معايا حلقه. هلف الخيط على الابره بيبقى معايا حلقتين. هدخل في الفراغ اللي هشتغل فيه. وطبعا حرف الفي زي ما اتفقنا اخر غرزه بتكون بكيرف مايل شويه، ناخد بالنا منها وما ننساهاش دايما. هلف الخيط واخرج من تحت. معايا 3 حلقات. لو هكمل بنفس اللون هلف الخيط واخرج بين ال3 حلقات مره واحده، لكن انا مش هكمل بنفس اللون. اذا هجيب اللون الجديد بتاعي، هسيب مسافه كافيه من الخيط، هلف الخيط حلقه على الهوا بالشكل ده. ممكن اسحب الحلقه كده على طول، بس الصراحه الطريقه اللي انا بحددها لنفسي شخصيا ان انا الحلقه بتاعتي دي بلف الخيط واخرج منها واقفلها عقده بدايه واسحبها من ال3 حلقات. كتير من القنوات طبعا بيشتغلوها بالحلقة بس. انا ما بحبش ان انا اشتغل بالحلقة بس، بحس ان الشغل بتاعي مش في امان. هسيب طبعا الخيط الاحمر، هرتفع سلسلتين، لا سوري، انا هسيب الخيط الابيض
عفوا. هرتفع سلسلتين بالخيط الجديد، 1 2، نفس ارتفاعي هو ونفس الغرزة بتاعتي. طيب انا دلوقتي خلاص مش محتاجة دلوقتي الخيط الابيض، بسيب مسافة كافية من الخيط، وطرفين الخيط هربطهم في بعض كويس جدا تأمن لي شغل بالشكل ده، اضمن كده ان مفيش حاجة ايه هتفلت مني. وبعد كده بردك بإبرة التنظيف هدخلها في داخل الشغل بتاعي. وبعد ما ارتفعنا السلسلتين هلف الشغل بتاعي الناحية التانية، واتفقنا طبعا ان احنا بإبرة التنظيف او بإبرة الكروشيه هنسحب الخيط دوت في، بس بعد ما نخلص شغلنا هنسحبه من تحت ايه الغرز او السلاسل. هلف الخيط على الإبرة وهاجي، انا طبعا عايزة غرزة نصف عمود خلفية، انا بس بوسع ايه الفراغات عشان تشوفوا معايا. انا عندي هنا دي الغرزة بتاعتي النصف عمود، قبليها فراغ وبعديها فراغ. انا المفروض طبعا لو هاخده نصف عمود امامي هدخل من الامام في الفراغ الاول، لكن انا عايزاه خلفي من الظهر كده من الخلف. هدخل ابرتي اهي في الخلف، هدخل في الفراغ اللي قبله وهزق او هدفع طبعا النصف عمود بتاعي للخلف، وهخرج من ايه الفراغ اللي بعده. يعني نبعد الغرزة بتاعتي بتكون بالشكل ده فوق ايه فوق الابرة. هلف الخيط واخرج بالشكل ده، معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منه. تاني بكرر، انا اشتغلت كده على العمود نفسه اهو، لو ناخد بالنا ما دخلتش حرف الفي على العمود نفسه، اشتغلته بس من الخلف مش امامي، يعني نصف عمود خلفي. معايا حلقة هلف الخيط على الابرة بقى حلقتين من الخلف زي ما احنا شايفين، هدخل في الفراغ اللي قبله العمود اللي هشتغله طبعا او نصف عمود اللي هشتغله، هدخل في الفراغ اللي قبله، يعني هبعد هدفع كده النصف عمود بيكون هو طبعا خلف الابرة بتاعتي، هخرج من الفراغ اللي بعده اهو. لو بصينا كده من الخلف هبص الاقيه هو ايه اللي على الابرة بتاعتي، الف الخيط واخرج من تحته بالشكل ده، والف الخيط واخرج من الحلقات بتاعتي. تاني بكرر، هلف الخيط وهدخل من الخلف، ادفع العمود للخلف بالشكل ده، او طبعا باللغة العامية المصرية ان احنا بنزق العمود بتاعنا او النصف عمود بتاعنا. الف الخيط واخرج بالشكل ده، الف الخيط واخرج من ايه ال3 حلقات. انا دلوقتي معايا كام؟ معايا 1 2 3 4 5 6. نبعد بس ايه الخيط الابيض عشان ما يلخفناش مع الخيط الاحمر. كده 6 تقريبا، نعد تاني 1 2 3 4 5 6 7 8. بالشكل ده احنا معانا 9 غرز. هلف الخيط على الابرة وهدخل رقم 10 عفوا بالطريقة دي. بعد كده هرتفع 1 2. انا ما كملتش ليه ال5 غرز دول، لان زي ما اتفقنا دول اللي بيكونوا ايه الاطار اللي بيكون حوالين اللكلوك، اللي هي بتكون الاسوره اللي على اللكلوك. هلف الشغل بتاعي الناحيه التانية. انا عندي طبعا ان غرزه النصف عمود واضحه قدامي اهي عفوا. هلف الشغل واشتغل. انا عندي اول واحده اهي مش هينفع اشتغل عليه، هدخل الفراغ اللي بعدها اهو اللي هي هشتغل على دي، هدخل الفراغ اللي قبلها وهدفعها للخلف وهلف الخيط بتاعي واخرج وهشتغل الغرزة كده. 1 2 3 عفوا 4 5 6 عفوا 7 8 9. وبعد ال9 ما تبقاليش حاجة، بس اتبقالي ايه اتبقالي السلسلتين الارتفاع. هلف الخيط والف وادخل اشتغل فيهم غرزة نصف عمود، يبقى كده الرقم 10 بالشكل ده اهو. اشتغلت 2 سطر. مفروض انا بشتغل هنا 5 سطور، يعني المقاس بتاعي كله الكمية بتاعتي كلها الارتفاع اللي انا برتفع القطعة بتاعتي دي
بخلي نص المقاس بقسمه على الجنبين، يعني بقسم هنا 5 سطور وهنا 5 سطور الناحية التانية، والعشر سطور هنا. يعني المقاس اللي هتقيسيه على الأساس دوت. هتقسمي المقاس بتاعك على الاتنين اللي هما ايه، الجزء دوت نص على نصين، يعني الجزء اللي في الأوسط دوت هيكون نص المقاس، والجزئين دول هيكونوا نص المقاس التاني. بنرتفع 1 2. مفروض ان انا هرتفع بقى على كده كمان 8 سطور، يعني يبقوا 10 سطور. ليه 10 سطور؟ لان أنا اشتغلت هنا زي ما اتفقنا 5 سطور، اذا لازم هنا يكون ضعفهم. يا اما نقول هنا تلتين، لو قلنا ده تلت وده تلت هنخلي هنا تلتين. بس انا مش عايزه حته تلت وتلت وتلتين دي، انا عايزاها تمشي ازاي؟ عايزاها هنا ربع، في الجهه التانية ربع، وفي الاوسط هيكون نصف المسافه بتاعتنا او المقاس بتاعنا. هكمل على كده 9 سطور، وفي السطر رقم 10 هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده 9 سطر انا خلصته. هرتفع سلسلتين وهلف الشغل وهشتغل العاشر. عندي هنا حاجة مهمة جدا لازم ناخد بالنا منها. انا هنا السطر رقم 9 ممكن اتنازل عن السطر رقم 10 علشان حاجة. لو مش هتقدروا، احنا دلوقتي السطر رقم 10 هينتهي فين؟ هينتهي هنا في القاعدة. اذا لما اجي ابدا السطر الجديد باللون الابيض، مفروض ان انا ابدا بقى السطر الجديد باللون الابيض، هوصل باللون الابيض لغايه هنا. طب انا عايزه امتد كمان وارتفع ال5 سلاسل اللي هنكمل بيهم عشان نوصل لايه، لنفس الطول ده. لما اجي اشتغل باللون الابيض هبقى اشتغلت هنا سطر من العدد بتاعي اللي هم 5 سطور باللون الابيض لغايه الجزئيه دي بس، والسلاسل اللي ارتفعتها دي هشتغل عليها فوق. اذا هيكون عندي هنا مسافه هتديني فرق. طيب الحل ايه؟ انا هوريكم طبعا عملي، وانا اشتغلت لكم القطعه دي عشان تشوفوها. هنا عندي خلص السطر فين؟ خلص السطر هنا في القاعده. اذا لما جيت اشتغلت السطر بتاعي اهو، غيرت الخيط بتاعي هنا في القاعده واشتغلت السطر الابيض الجديد. طيب انتهى عندي السطر الابيض الجديد هنا اهو، زي ما احنا شايفين ارتفاعه هو مش مع السطور بتاعتي الباقيه، يعني مش نفس الارتفاع ده. المفروض الابيض بتاعي كله يكون في نفس الارتفاع ده زي ما بدأناه اهو نختمه. لكن احنا عندنا ايه هنا دلوقتي؟ كده اتسببت لي في مشكلة ان انا عندي الابيض ده اقصر من الابيض ده اللي هو السطر ده بس بالشكل ده. وبعد كده بقى ارتفعت سلاسل وكملت ايه، ارتفعت السلاسل هنا 5 وفوقيهم سلسلتين كمان اللي هم ارتفاع غرزة النصف عمود، واشتغلت على ال5 سلاسل ورجعت اشتغلت بقى على الغرز بتاعتي كده بشكل طبيعي، داير بالشكل ده. اما ان انت تشتغلي بالشكل دوت وتكوني شغاله بقى ريدي بشكل طبيعي خالص، او ان انت تستغني عن السطر رقم 10 وتغيري اللون بتاعك فين؟ في الجزئيه دي. يعني ارجع السلسلتين. انا طبعا هشتغل معاكم رقم 10 برضه علشان يكون عندنا كل الحالات اللي ممكن نشتغل بيها القطعه دي. في الحالة دي هنغير طبعا اللون، بنغير اللون في اخر الحلقات اللي معايا في الغرزة. بالنسبة طبعا لغرزة النصف عمود بيكون في اخر 3 حلقات. وزي ما اتفقنا نقفل عقدة. احنا قلنا كتير من الاخوات بيشتغلوا بدون ما يقفلوها عقدة، بس انا بخاف بصراحة الخيط يفلت مني مع الاستخدام والغسيل والمكوى وكده، بخاف. بالشكل ده اهو انا كده خلاص فصلت الخيط القديم، وهرتفع ايه 1 2 3 4 5 بالشكل ده. وابدأ بقى ايه بعد ال5 سلسلتين والف الخيط على الابرة، افوت السلسلتين واروح اشتغل في الرقم 3 غرزة نصف عمود واكمل بالشكل ده. هشتغل ال5 بتوعي كاملين. اسفة طبعا بطول عليكم، بس يا جماعة والله الحاجات البسيطة دي بتقف عقبة مع ناس كتير وبتغير لها من المقاس او من شكل طبعا القطعة اهو بالشكل ده. وهشتغل بقى دلوقتي انا عندي خلاص الغرز بتاعتي بشتغل عليها بشكل طبيعي. شايفين دلوقتي الفرق ايه؟ الفرق ان القطعة دي اللي اشتغلتها في الاول من الجزئية دي عن الجزئية دي اهو، الابيض هنا فين؟ الابيض هنا على طول بعد السطر الاحمر ده. لكن الابيض هنا فين؟ الابيض هنا هنلاقيه الجزء اللي مرتفع بعديه بسطر، يعني السطر دوت من نفس المقاس بتاع الاحمر، وانا مش عايزه الشكل ده يبان معايا. دي حاله ان انا ايه في اتنازل عن سطر من السطور بتاعتي
لو لقيت السطر الأخير اللي قبل الأخير بينتهي في القاعدة يبقى هتنازل عن سطر من السطور بتاعتي. أما لو أنا السطر بتاعي انتهى زي سطر رقم 9 دوت في الجزء الأعلى يبقى خير وبركة ونشتغل شغلنا بشكل طبيعي. طب أنا دلوقتي يا رندا مش عايزة أتنازل عن السطر دوت، يعني انت خايفة ان هو يأثر في المقاس، هو مش هيأثر في المقاس صدقيني، بس مفيش مشكلة نشتغل بطريقة تانية عشان يبقى عندنا كل الطرق والوسائل. هرتفع السلسلتين وهكمل السطر العاشر بتاعي بشكل طبيعي، غرزة نصف عمود خلفية بشتغل على النصف عمود نفسه من الخلف، لغاية طبعا ما اوصل لآخر غرزة نصف عمود خلفية. بالشكل ده اهو السلسلتين بعمل فيهم آخر غرزة نصف عمود. طيب انا كده بالشكل ده خلاص ايه فصلت الخيط بتاعي خلاص كده، بسيب مسافة منه وبقفل بالطريقة دي. الطريقة التانية احنا شرحناها مع بعض خلاص فمش هكررها تاني. طيب عايزة ابدأ هنا، ما انا مش هينفع ابدأ هنا بقى خلاص، ما انا هي الحكاية، ما انا لو انا ممكن ابدأ هنا كنت كملت وغيرت اللون في المكان ده، انا طب مفروض ان انا ابدأ من هنا هعمل ايه؟ هاجي طبعا بس انا عايزة ايه ظهر الشغل اهو، هدخل في حرف الفي ده واجيب بقى الخيط الابيض بتاعي، بس طبعا قبل الخيط الابيض انا الخيط الابيض بتاعي اهو اسيب فيه مسافة، هقفلها عقدة وهرتفع كام سلسلة 1 2 3 4 5، وهاجي هنا عند الشغل بتاعي هشبك هنا بغرزة ايه منزلقة. انا كده دول الخمسة بتوعي ودول بقيت ايه الشغل بتاعي، همشي كمان بايه بمنزلقة، ادي 1 2 على كل بقى الغرز بتاعتي دي همشي بايه بمنزلقة. طب ليه كده يا رندا؟ ليه اللخبطة دي؟ اللخبطة دي عشان خاطر انا مش عايزة الجزء بتاعي يكون في القاعدة، يبقى زي ما قلت لك يا اما تتنازلي عن سطر او تزودي سطر، يعني العدد ايه العكس صحيح، يا تزودي سطر يا تقللي سطر. هرتفع 1 2 بقى وهشتغل عادي خالص، انا كده ايه هشتغل على الغرز بتاعتي بشكل طبيعي. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 كده 10، هيقابلني الخمس سلاسل هشتغل عليهم 11 12 13 14 15 زي ما احنا شايفين اهو. الشغل بتاعنا طبعا مش باين فيه اي حاجة، بس كل اللي انا قصدته، والخيط ده طبعا بنداريه في النهاية خالص، كل اللي انا قصدته ان يكون المقاس مظبوط، ما يجيليش المكان عندي هنا يكون بدأ لي بالشكل دوت، اول سطر عندي هيكون طوله اقصر من السطور اللي بعده بالشكل دوت. هرتفع سلسلتين خلاص 1 2، يبقى احنا في المرحلة دي طبعا احنا عرفنا وشرحتها بالتفصيل الممل. لو لقيتي النهاية بتاعتك بتكون في القاعدة يا اما تستغني عن السطر الاخير لو العدد بتاعك لسه مكملش، او انك تزودي سطر عليهم، يعني انا مثلا قلت 10 سطور، المقاس اللي انا محدداه قلت 10 سطور يبقى خليهم 11 سطر، يا تقللي سطر يا تزودي سطر، حاجة من الاتنين، يا تبدأي بالطريقة بقى اللي انا بدأتها دي بصراحة، بس هي طريقة بصراحة يعني ايه مملة شوية انا ما بحبهاش، بس انا حبيت ان انا ايه اشتغل معاكم الطريقتين بحيث ان هي تكون معاكم الخطوة واضحة وباينة كويس جدا. طيب انا ايه اللي هعمله دلوقتي؟ هشتغل 4 سطور بطريقة عادية جدا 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 زي الجزئية الاولانية دي علشان يكملوا معايا 5 سطور. هكمل 4 سطور بشكل طبيعي في حرف الفي زي ما احنا شايفين على 15 غرزة نصف عمود، هكمل كمان السطر دوت و3 سطور عليه وارجع لكم.
رجعت لكم تاني بعد ما خلاص خلصت ال10 سطور بتوعي، سوري ال5 سطور بتوعي. اصل انا بعد ايه بقيه الاعداد عشان اكمل لكم الشرح. طيب انا دلوقتي في المرحله دي بعد ما خلصنا ال5 سطور، احنا طبعا 10 سطور متقسمين، هنا كان 10 وهنا 5 وهنا 5. واقول لكم دلوقتي ايه عملناهم على اي اساس. بسيب مسافه من الخيط وبقص الخيط بالشكل دوت، وبسحبه من الحلقه اللي على الابره بالابره بتاعتي، اما ابره التنظيف او ابره الكروشيه زي ما احنا شايفين. بندخل من تحت الغرز او السلاسل بالشكل ده، بسحب الخيط بتاعي واحده واحده لغايه ايه طبعا مخفي خالص تحت السلاسل والغرز. وفي كل طبعا الخيوط بتاعتي بعمل معاها ايه نفس الحكايه لغايه خالص ما ايه اخفيها. انا بس مش عايزه اطول عليكم، مساله التنظيف دي احنا عملنا لها فيديو مخصص ليها هي شخصيا، فانا طبعا هنضفه مع نفسي بالشكل ده. طيب انا القطعه بتاعتي اهي، اوكي. القطعه بتاعتي دي مقاسها قد ايه؟ بسم الله. القطعه بتاعتي دي مقاسها بالظبط 20 سنتي. طيب المقاس دوت من سن يوم ل3 شهور، وممكن كمان لحد 6 شهور. 20 سنتي طبعا مش ال20 سنتي طول القدم نفسها. طول القدم بتكون 10 سنتي بالنسبة للسن الطفل ل3 شهور. وهو ده اهو، لو جينا نقيس هنلاقي ال9 وال10 بتكون ملفوفة الناحية التانية اهي. يبقى هنا 10 والناحية التانية 10 سنتي. اذا انا لو طول القدم عندي 10 سنتي هضربها في 2 بقت معايا 20 سنتي. بتكون القطعة بتاعتي كلها هي المقاس بتاعي هي ال20 سنتي. اتفقنا؟ بنقسم ال20 سنتي على اي اساس؟ بنقسم ال20 سنتي على اساس ان هنا مثلا بنقسمهم نصين، 10 سنتي بقسمهم على الجنبين، وال10 سنتي التانيين بحطهم في المنتصف بالشكل ده اهو. احنا طبعا عشان السطر بتاعنا من الخلف، انا حتى هما طلعوا عندي هنا ايه 9 سنتي، بس مفيش مشكلة المقاس بتاعي كده مظبوط. انا مفيش مشكله بقى ان انا زودت السطر عندي هنا ناقص السنتي ده، مفيش مشكله. السنتي ده اتقسم ايه على الجنبين، يبقى انا هنا ربع وربع وهنا النص. هنا زودتي مثلا خدتي سنتي من النص وخليتيه على الجنبين زي ما احنا عملنا هنا بالطريقه دي، مفيش مشكله بالطريقه دي اهو زي ما احنا شايفين. طيب الارتفاع كمان بيكون، الارتفاع بتاعي بيكون ايه اهو. انا نصف الدوران بتاع القدم، دوران بقى الكف كله، كف رجل بتلفي على كف رجل كله، ان الدوران بتاعك بيكون 11 سنتي. اوكي، بتقسميه على 2. انا عندي هنا النص بتاعها كام؟ 11 سنتي يعني 5.5. انا الارتفاع عندي هنا جه بالظبط يعني قبل ال6 سنتي ب2 ملي، فما فيش مشكله يعني ال2 ملي ولا 3 ملي دول مش حكايه. فارتفاع القطعه دي عندي اهو، ده ارتفاع بقى ايه القدم نفسه بتاعي. احنا ايه في اكتر طبعا من اعتبارات للمقاس، وقلناه باكتر من طريقه. ان انت تاخدي الارتفاع بتاعك اللي هو بيكون مثلا 5 أو 6 سنتي اهو، زودي عليهم 2، او ان انت بتقيسي من عند القدم لغايه اللي هي عفوا اللي هي المفصل الدايره دي اللي بتكون عند الكعب، وتزودي من تحت سنتي وتزودي من فوق 2 سنتي، هتبصي تلاقي المقاس هو برضه. اتفقنا؟ فما فيش مشكله، انت عندك الجزئيه بتاعتك هتجيبي الاسهل بالنسبه لك طول القدم تضربيه في 2. يعني طول القدم مثلا لو 10 سنتي تضربيه في 2 بقى 20 سنتي، هيكون هو الارتفاع بتاعك دوت. ال20 سنتي دول هتقسميهم على عدد السطور، 10 سنتي تقسميهم هنا 5 وهنا 5، وال10 سنتي هيكونوا في النص. حابه تاخدي سنتي من النص تخليه على الجنبين مفيش مشكله برضك، هي بتيجي على فكره غصب عنك، يعني انت مش بتقصديها، على حسب الارتفاع بتاع السطور نفسها يا جماعه، وسمك الغرزه وسمك الخيط وحجم الابره نفسها. فسيبي دي طبعا ترجع للتفاوت بتاع حجم الابره نفسها. والارتفاع اللي في النص ده بيكون على اي اساس؟ بيكون هو نصف دوران القدم عفوا. يبقى اتفقنا الارتفاع ده بيكون نصف دوران القدم. كده خلصنا خلاص المقاسات بتاعتنا وانتهينا منها، بحيث ان انتوا تعرفوا تعملوه لاي سن بنفس الطريقه دي بقطعه واحده. هقفله بالشكل ده. طبعا الجزء اللي هخيط منه هيكون هو اللي فيه ايه التنظيف بتاعي. هبدا اخيط من الجزئيه دي ابره وخيط عفوا. طبعا انت بتجيبي ايه ابره وخيط بيكونوا بنفس اللون، بس احنا عشان بنشرح فمفيش مشكله. هدخل
بالشكل ده. وهبدأ بقى ايه اخيط واثبت بالطريقة دي، مرة من الناحية دي ومرة من الناحية دي. مش هشغل بالك واقولك لا خدي الضلع الخلفي مع الضلع الامامي للغرزة اللي قصادها، لا لا، اشتغلي بشكل ايه عفوي كده وشكل بسيط وما فيهوش اي مشاكل ولا تعقيد. بالشكل ده هقفل الجزئية دي كده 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 كده. هرجع تاني. احنا دلوقتي خلاص خيطناه من هنا لهنا، اللي هي الحتة اللي فوق دي اهي. طبعا لازم اكد عليها تاني، انا فلتت مني بس اكد عليها تاني. انا بس عشان ايه في الفيديو فبقى سريعة شوية. هاجي المنطقة دي بقى خلاص اهو، عايزة اكشكشها. يعني ايه اكشكشها؟ يعني خليها زي الاستيك، شدها زي الاستيك اهو، شايفين الطريقة دي. وفي النهاية بخيط الجزئية دي كويس جدا بالشكل ده. هفصل الخيط بتاعي. في المرحلة دي بقى كل اللي انا هعمله ان انا هقلب الشغل بتاعي بالشكل ده. وطبعا يا جماعة ما ننساش اخفاء ايه الخيوط. انا طبعا عشان مش عايزة اضيع عليكم الوقت بقدر الامكان حاولت ايه ان انا اخفي جزء كبير من الخيوط. طيب بس نجيب بس قطعة فايبر، حابة ان ايه اللفلوك يبان قدامكم بحجمه الطبيعي بالشكل ده اهو. نجيب فايبر تاني بس مش كتير طبعا، هو انتوا شايفين ان هو فسفوسة خالص، ننوس خالص. زي ما اتفقنا السن دوت سن بيبي اللي هو 3 شهور، من يوم ل3 شهور بالشكل ده. وبتجيبي وردة او اي حاجة طبعا يكفي طبعا الوردة دي. واي طبعا احنا بنشبكها بخيط وابرة بس ايه مؤقتا هشبكها ايه كده ببص بالشكل ده. بيكون طبعا الاكلوك وزي ما احنا شايفين الجزئيه اللي فوق دي انا بتنيها اهي لتحت كده بالشكل ده. بيكون الاكلوك بتاعي بقطعه بسيطه جدا زي ما احنا شايفينها، اللي هي بتكون بالشكل دوت. انا طبعا مش لاقيه لها اسم حرف معين لان هي قطعه مستطيله بنشتغل جزء منها وبيكون جزء ايه مفرغ. نقدر نقول طب رقم 11 وفي النص كده بيكون مربع كده او مستطيل بشكل معين. دي كانت الفكرة بتاعتي النهاردة او الفيديو بتاعي النهاردة. فكرة الفيديو بتاعي النهاردة اتمنى يا رب ان هي انه ينول عجبكم طبعا. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشيروا وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي.